أشكرك على سؤالك. سؤال علاوي سمعتوه، هذا علي العزيز هو يقول أنا حمال والشغل مو عيب أبدا، الشغل مو عيب أبدا. تدرون شنو العيب؟ الإنسان يبقى قاعد وساكت وكسلان وبطران ويشكو ويصرخ وعلى حال ويندب حظه. العيب ذاك إن واحد يقعد بس يصرخ ويشتكي وأنا ما عندي وأنا ما عندي، ذاك لابد أنه على حال يستحي. أما الإنسان يشتغل حمالا أو على حال أي عمل آخر فإنه في واقع الحال هو باب رزق. أنا أمس ذكرتكم الرواية، ذكرتكم أن رسول الله صلى الله عليه وآله جاء واحد اشتكى، قال له ايش عندك بالبيت زايد؟ جيبه بيعه. باع الهياب، الرسول نفسه باع الهياب درهمين، درهم انطاقه اروح اشتري مسواق ودرهم اشترى له فاس. قال له روح احتطب، واحتطب وصار رجال على حال.